تأثرت بثورة الخميني في طهران، تأسست ثم تفككت، جزء من الصراع الفلسطيني، ورأس الحربة بيد إيران لمواجهة إسرائيل. ترفض الدخول في السياسة وتقول إنها تتجهز للتحرير. علاقات غير مفهومة وتقلبات لا يفهمها أحد. من قلب غزة وفي وسط العاصمة تتأرجح أفكارها بين الحين والآخر، إلا أنها تحافظ على خطها مع طهران. حركة الجهاد الإسلامي، ماذا وراء المقاومة؟ بشكل صريح ومباشر قالت إسرائيل في حربها الأخيرة على غزة: نحن نستهدف حركة الجهاد الإسلامي الفلسطينية فقط. وهذا ما حدث فعلا. ركزت تل أبيب هجومها على الحركة، فبدأت المواجهة باعتقال القيادي بسام السعدي، ومن ثم اغتالت القيادي بالجناح العسكري تيسير الجعبري، ومن بعده خالد منصور، مع استهداف مباشر لمناطق الحركة. وبينما كان الجميع يتحدث عن حرب بين المقاومة وإسرائيل، كانت وسائل الإعلام الإسرائيلية تتحدث عن قتال ذراع إيران في فلسطين. فما هو سر علاقة الجهاد بإيران؟ ومن أين بدأت حكايتها؟ جذور التأسيس تعود لأواخر سبعينيات القرن الماضي، وذلك على يد مؤسس الحركة وأمينها العام السابق فتحي الشقاقي، الذي تلقى تعليمه الجامعي في مصر، ومن هناك اجتمع مع بعض الشباب الفلسطيني خلال دراستهم ليؤسسوا جماعة إسلامية فلسطينية مقاومة. الشقاقي كان قبل ذلك قد تأثر بفكر جماعة الإخوان المسلمين بقوة، وفي ذات الوقت أعجب بنشاط الحركة الإسلامية المصرية، فاتخذ من الطرفين أساساً لتدشين جماعته. ذلك لم يكن كل ما أثر في الشقاق، ففي أواخر السبعينيات اندلعت الثورة الإسلامية في إيران، وحينها رأى الشقاق أن مبدأ ثورة الخميني يمكن أن يطبق في فلسطين، فبات بنظره عراباً للحل الإسلامي. مع أوائل الثمانينيات عاد الشقاق إلى فلسطين، وبدأ يحشد الدعم لتأسيس جماعته الجديدة، وسريعاً تواصل مع حلفاء إيران في جنوب لبنان، وأسفرت كل تلك الاتصالات في النهاية عن تأسيس حركة الجهاد الإسلامي. لكن الخلافات سريعاً اندلعت داخل الحركة ليتم الانفصال الداخلي فيها، إلا أن الشقاق ومع جماعته احتفظ باسم حركة الجهاد الإسلامي فلسطين، ومن ثم أسست الحركة الجناح العسكري لها تحت اسم كتائب سيف الإسلام، وظهرت بشكل واضح في انتفاضة عام 1987. الحركة تبنت فكرة المقاومة المسلحة لتحرير فلسطين، ورفضت الدخول في المعترك السياسي قبل التحرير الكامل. نجح الموساد عام 1995 في اغتيال قائد الحركة الشقاقي في مالطا، وعين بدلاً عنه عبد الله شلح المقيم في دمشق. ومنذ ذلك الحين اتخذت الحركة خطاً ثابتاً بدعم الجناح العسكري على وجه الخصوص. ففي مطلع التسعينيات غيرت الحركة اسم الجناح العسكري إلى القوى الإسلامية المجاهدة، الذي عرف اختصاراً بقسم. وفي الانتفاضة الثانية اتهمت إسرائيل قائد الحركة بالمسؤولية المباشرة عن العدد الأكبر من العمليات. وبعدها بسنوات غيرت الحركة اسم جناحها العسكري من جديد ليصبح بمسماه الحالي سرايا القدس. وفي العام 2003 رفضت الحركة بشكل كامل اتفاقية أوسلو، على الرغم من ارتباطها بعلاقات جيدة مع حركة فتح، ومن ثم قاطعت الانتخابات التشريعية عام 2006. لكنها كما يصف مراقبون بقيت الوسيط بين فتح وحماس في أي خلاف أو اقتتال يحدث. ابنة إيران. منذ تأسيسها استندت الحركة بشكل كامل على الدعم الإيراني، خصوصاً أن مؤسسها كان من المتأثرين بفكر الثورة الإسلامية الإيرانية. وعقب اغتياله
وطد شرلح علاقته بإيران بشكل أكبر، وباتت تتأثر أكثر وأكثر سياسيا وعسكريا بإيران. رغم ذلك مرت العلاقة بين الحركة وإيران بالعديد من مفترقات الطرق، فعقب اندلاع الربيع العربي ووقوف طهران مع النظام السوري انسحبت قيادات الحركة من سوريا بالكامل عام 2012، كما أوضح بعض قياديها عن رفضهم للتدخل الإيراني في كل من سوريا ولبنان واليمن، ما أدى لتراجع الدعم المالي نوعا ما للحركة في السنوات التالية، إلا أن كل ذلك كان لفترة محدودة. ففي العام 2018 تم عزل شلح من قيادة الحركة لظروف صحية، وانتخب بدلا عنه زياد النخالة، والذي أعاد العلاقات مع إيران لأقوى مما كانت عليه، خصوصا أن الحركة لم تعلن خلال السنوات السابقة رفضها الصريح للتدخلات الإيرانية، وبقيت بجانب النظام السوري الحليف لإيران. وفي العام 2021 خرج النخالة بتصريح قال فيه إن حركة الجهاد الإسلامي في فلسطين تتلقى أوامر مباشرة من الحرس الثوري الإيراني، كما قال إن إيران زودتهم بصواريخ استخدمت لتنفيذ هجمات على تل أبيب. وفي ذات الوقت عاد قائد الحركة لتنفيذ زيارات دورية إلى طهران، كما عين ممثلا عنه في العاصمة الإيرانية من جديد. وحتى المعركة الأخيرة التي اندلعت في فلسطين كان النخالة في طهران عندما طلب من سرايا القدس الرد على اغتيال الجعبري في غزة. ولعل من أكبر الأسباب التي تدفع إيران لدعم الحركة تحديدا وجودها في مناطق الضفة الغربية، وهو الامتياز الذي لا تملكه حماس التي تعتبر من حلفاء إيران أيضا، حيث تمتلك حركة الجهاد الإسلامي وجودا قويا في مخيم جنين، والذي تحول في الآونة الأخيرة لواحد من أكثر النقاط سخونة. فعلى الرغم من العدد القليل لعناصرها في الضفة، لكن ذلك السبب يجعلها تنفذ المزيد من الهجمات بسهولة أكبر، ويصعب على إسرائيل السيطرة عليهم بشكل أكبر في ذات الوقت. رغم ذلك جاءت المعركة الأخيرة لتؤكد نقطة مهمة في الداخل الفلسطيني، وهي أن الحركة أقرب لإيران من حركة حماس بشكل كبير، وتلعب دورا أهم بالنسبة لطهران في فلسطين، كما أن امتناع حماس من الدخول في المعركة دفع للكثير من التساؤلات عن الصراع الداخلي بين الفصائل الفلسطينية، حيث وقفت حماس على الحياد على الرغم من اشتراكها في الدعم مع حركة الجهاد. وأعلنت إسرائيل ذلك بشكل صريح منذ البداية بأنها تستهدف حركة الجهاد فقط، وتنصح حماس بعدم التدخل في المواجهة. فهل وجهت إيران حركة الجهاد لتكون اليد الضاربة لها في فلسطين، أم أنها توجه إنذارا لحماس بأن البديل المناسب لها موجود ومستعد للقتال؟